بتعرفش يابا، يعني انت صرت كبير خلص انتهى، لازم تدور لك بنت حلال. بدك اللي بدك انا بدلك على صح، ما بدك انت بدل حالك دل حالك. لازم تدبر حالك يا ما بصير، ما بصير هيك. يما والله ما انت منيح. انا بقول لك اتجوز، طيب؟ بقول لك اتقي الله وشوف لك شغله. اتجوز بتجوز يعني يعني بدكش تشوف حياتك، يعني تضلك هيك مصرمة. مبسوط هيك. ايش؟ مبسوط. ايش؟ مبسوط هيك. شو مبسوط؟ مبسوط. مبسوط يعني بلا جيزه؟ يعني يا زلمه بروح انت الثاني. بفهمهاش يوم تخلع الجدار في ايدك، هذا بتسميه يعني مثلا بتسوي لك منظر في جدار او شيء وبخلع وابصر، بفهمش هالحكي، بفهمش في الرقص الصامت.